شباك شباك. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، قل هو الله احد، قل هو الله احد. شيلها شيلها من ايدي. خشبت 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 خشبت. اشرب اشرب يا حبيبي، اشرب اشرب يا حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تعال تعال تعال. عمالك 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 عمالك. العبها بعيونك، العبها بعيونك، العبها بعيونك، العبها العبها بعيونك. اخر رعبتني اياها. قفطتني باربعتين. ولا ولا بعيب عليك، بعيب عليك. رابط لي منه الجيش والحشا وقفته لشعر بدني. بجوز انت ما ملاحظ، بس ليك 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 كيف وقف لك. بالعكس بالعكس والله ملاحظ كثير كثير ملاحظ، بس والله ما مشان الجيشات، يلعن ابو الجيشات يا سلام يا شباك. لكن بشوشو بشوشو لاطيلي جوا مثل الدمسولة. لك شباك ما مشان شيء، بس كنت هيك بدي شورك بشغله. شو هالشغلة اللي بدك تشورني فيها؟ بإذن الجيش، يعني ما حبكت الا بإذن الجيش. شلون اسم الولد؟ شو سمينا لهالولد؟ شو سمينا؟ والله احترت. ولك تتشيع الهي، تتشيع انت والولد، مشان تسالني عن اسم الولد، عدمتني بحياتي جيب ولد، لك العمى بعيونك هلا ديما اذا ما طلع معها شيء، بتكون انت السبب، انت السبب، فهمان ولا؟ فهمان؟ مو قصدي يكون مجرم. فزتني. تعال تعال يا حبيبي، تعال يا حبيبي. بدران وقع. وصلك على البيت. حل فاصلة. تعال وصلك على البيت. شربني كمان فاصلة الرابع. تعال. شربني شربني كمان حبيبي، اشرب يا عمري انت. ايوه اشرب اشرب. ايوه. مع السلامة مع السلامة يا حمامة. عمل شو عملة؟ مجرم انا، مجرم انت انت. لا شو عملنا له؟ كل شيء قلنا له مساء الخير. كيف لو قلت له شو عم تسوي بالعلم بهالوقت؟ يمكن كان مات. أما حرام. صح. شو بدنا نسمعني لهالبلا؟ فاروق؟ لا، ابو فاروق ما حلو. فاروق حلو، بس ابو فاروق بشع، كثير بشع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لك عفطتني لك جودة. ما تجيبي سيرة الطقفة والحشا، مثل الطقفيطة اللي قفطتها اليوم، ما في طقفيطة بالعالم كله. لك مو على اساس تروح تجيب جيش وعصام؟ لا تجيبي سيرة الجيش، لا تجيبي سيرة الجيش، ولك الله يلعن ابو الجيش على ساعة الجيش والحشا، والحشا ما تقلي لي روح جيب جيش مرة ثانية، عيونك تمل بصوت فهمانة. هلا على لعب لك ولا انت لحالك لعب تروح؟ إذا خليتيني مرة ثانية روح جيب جيش كمان كمان كمان، عيونك بدي بلبسها. تفضل تفضل. الله يلعن ابو الجيش وساعة الجيش، الله يلعن ابو الجيش وساعة الجيش. ولك ليش طلعت النار؟ ما بتعرفيني، انا بخاف من العتبة، ليش طلعتي للنار؟ ولك انت هيك بتخاف من العتبة؟ من اليوم، من هاللحظة، من هالثانية بخاف من العتبة. بسم الله الرحمن الرحيم. والله ده نايم انصح يا ابو القدر، ما بدي فيقه وزعله، هلا زفا بيزعل مني، ما بدي ربي عدوات لابني قبل ما يخلق احسن. اسعد؟ ايه ده؟ ولا شو عم تسوي عندي الصبح هون؟ ما انا سيدي، ما انا. لك مين؟ انا بس ما انا يعني ما بعرف. طب شو ما بتعرف؟ شو ما بتعرف؟ ليش داخل لعندي بدون استئذان ولا؟ استئذان؟ إيه سيدي شو استئذان ما استئذان؟ لا ما قصدي، بس قلت لحالي بيجي بخلي الحكومة هي تسمي لنا الولد، أحسن ما نسمينا اسم يعني ما يعجب الحكومة، نقوم نضيع لنا لهالصغير ما ذنبه. أحمد إذا كان صحي ولا عملت لي كل هالفوضى مشان هيك شغلة؟ خلص سيدي.